ايش رايك اليوم باداء المنتخب؟ المنتخب اداء جيد، يعني حد اللحظات شفنا الدقائق مالته، بس شنو، شغله واحده، دعوات الشعب هي وقفت للمنتخب، دعوات العالم ودعوات الامهات والناس وقفت للمنتخب. يعني صراحه المنتخب ادى اداء حلو بدعوات العالم، والشعب اليوم فرحه ما توصفها. رايك اليوم كل المنتخبات متردده من المنتخب العراقي؟ عنيد لهم صراحه، المنتخب العراقي عنيد حاليا للفرق الموجوده. حقق طموح حاليا. طبعا صحيح، حقق، وان شاء الله احنا نريد بعد اكثر واكثر، ان شاء الله ننافس على الكاس. برايك ننهي البطوله احنا؟ ان شاء الله بقوه الله، بوجود اللاعبين وبوجود الشعب العراقي، ان شاء الله ننهيها. ان شاء الله. المن تهدي هذا الفوز؟ والله اللاعب حاليا هسه بايش. والله لاعب ممتاز. تهدي له هذا الفوز؟ صحيح. بايش؟ اهدي له والله الفايز بايش. والله لاعب يعني راقي انا عندي بالنسبه لي. هم كلهم اداهم راقي. كلهم، بس هذا الشخص يعني عنده غيره على الفريق، يلعب بقوه، يلعب بشجاعه، يلعب بحرق قلب يعني على المنتخب العراقي.